السلام عليكم شباب، في حلقة جديدة من قناة راك جيمر، واليوم جايب لكم افضل امرين يخبلن يعني. هسه نبدي المقطع. الامر الاول تكتب هنا slash، تكتب give up وتكتب اي شيء تريده، diamond، اي شيء. والحلو انه تكتب مثلا ايش قد تريد diamond. مثلا اريد هسه اني 64، مو 64، شلون ما كان. امسح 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 امسح. شنو؟ واحد، اثنين، ثلاثة، أربعة. هاي صار اثنين، ثلاثة، أربعة. باع ذاك باوع شباب. هذا الامر مثل ما شفتوا، والله ما وقفت الفيديو ولا جبت diamond، وهاي هو صح موجود هنا diamond. باعوا ايش قد جاني. وننتقل للامر الثاني. اي شباب، وهذا الامر الثاني هنا نكتب slash fill وتكتب هاي اسمه هذني، تحط بين الفاصلات وتكتب مثلا ايش قد تريد المساحة، وهنا من حطيتي وهنا تكتب 25، وهنا تكتب 30، وهنا تكتب اللي تريده من block. مو يعني العالم يصير لك مثل البيت. زي اريد TNT. باعوا شباب، مثل ما شفتوا هذا TNT. شايفين هسه لما نفجر شو يصير؟ اوه، خلينا نجيب شوية هسه فد شغلة. اشهد وهنا شباب وصلنا لكم نهاية المقطع. يا رب يعجبكم المقطع. إذا عجبكم المقطع دوس ال like، وإذا ما عجبكم المقطع دوس ال dislike، ومع السلامة. احرق.